إذا مع أحد نجوم هذه المباراة، أحد نجوم النادي الأهلي والمنتخب المصري، أحمد مصطفى زيزو. زيزو ألف مبروك على الفوز 4-1، نتيجة عريضة. إيه سر النهاردة إن المباراة خرجت بالسكور ده؟ ممكن أغلب الناس ما كانتش متوقعة النتيجة دي. لا، اولا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله نتيجه كويسه. اول ماتش في المجموعات استعد بشكل كويس، الحمد لله. الفريق بدا يتاقلم على اسلوب اللعب بتاع المدرب الجديد، وبدا الناس كلها بدات تدخل في الفورمه يعني. فالحمد لله يعني نتيجه كانت ممكن تبقى اكتر لو استغلنا الفرص اللي جات لنا، بس الحمد لله في الاول وفي الاخر نتيجه ايجابيه ونقدر نبني عليها يعني. زيزو النهارده يعني انت اول مباراه ليك بعد الالام اللي كانت عندك وحرمتك انك تلعب مع المنتخب، حسيت انك كنت بتلعب طبيعي 100%؟ مش قوي يعني، في ألم لسه شوية يعني، بس الحمد لله يعني قدرت ألعب 70 دقيقة أو 75 دقيقة بشكل كويس يعني. وجعتني في الآخر بس الحمد لله يعني نشوف مع الدكتور دلوقتي، وإن شاء الله بقى مستعد للماتش الجاي بإذن الله. ضربة البداية 4-1، المباراة الجاية الجيش الملكي في المغرب. الفوز ده ممكن يفرق مع النادي الأهلي قد إيه، خصوصا إن في جولتين وبعد كده الدنيا هتقف عشان كأس أفريقيا وترجع؟ الماتشات كلها صعبة، احنا تقريبا أقوى مجموعة بتاعتنا يعني، بس الماتشات كلها صعبة، حتى الماتش بتاع النهارده برضو كان صعب، بس احنا خلينا ناخدها خطوة خطوة. انا نقفل دلوقتي الماتش ده الحمد لله، نفرح النهارده ونستعد الماتش الجاي صعب جدا يعني. شكرا يا زيزو، كل التوفيق. حبيبي شكرا.